تعالوا أعلمكم على سر صغير تسوون بيداطلي بالبيت أطيب مالت العرباين بكثير. هذا اللي يخلون فقراش ويشربون معاه لبن. هيش معلومات تلقوها باسمي حتى تشوفون ايش قد أحبكم، لا تصدقون ما أحبكم ولا شيء. تعالوا أعلمكم على طريقة العمل بالتفصيل الممل وشلون ينجح عندكم. السر يكمن بالخميرة اللي يسووها، عبارة عن خاثر لبن حامض مع طحين. خلوه 24 ساعة راح يصير خميرة، بس أنا ما عندي لبن حامض، خليته لبن عادي خاثر، خاشوقتين، خاشوقة صغيرة من الخميرة، خاشوقتين من الطحين، 3 خواشيق من المي، خلطوها مسوية يصير بهالقوام. خليتوهم ساعتين برا، بعدين بالثلاجة 10 ساعات. طيب بعدين ثاني يوم طبعا تسووها من السحور الخميرة، وعلى الفطور تسوون الداطلي. كوب ونص من الطحين، خاشوقتين من الشكر، خاشوقة صغيرة من الفانيلا. تحتاجون تقريبا كوب ونص من المي. تعجنوها زين. أهم شيء تعجنوها ما تظل بيها هاي التكتلات الصغار، تصير قوام العجينة بهذا الشكل. تخمروها تقريبا 45 دقيقة إلى ساعة، جدا كافي. قبل الشوي تفرغوها من الهواء. بالنسبة للشوي هاي المرحلة مهمة جدا. راح تخلون النار بالبداية عالية، مجرد ما يحمي الزيت تنصوها. وبالنسبة للتشكيل أنصحكم تشكلون بالقالب الوسط. ما كان عندي صراحة، لهذا شكلته بالقالب الكبير. على العموم هو بكل الأحوال راح يطلع طيب ورهيب. أشكال وأحجام الداطلي شي يعتمد لكم، ممكن تسووا صغار أو حلقة كبيرة، شي يعود لكم. طيب تقلبوه مرتين أو 3 تقريبا حسب ما تحبون درجة السواء. أنا أحبه يكون شوية طوخ. بعدين مباشرة بندهن على الشيرة ثقيلة مثل اللي علمتكم عليها. خليته تقريبا 3 دقائق إلى 4 حتى يتشرب الشيرة بشكل كامل. وبس والله شوفوا شلون صار عندي داطلي رهيب جدا. واسمعوا القرمشة. طبعا يبقى عندكم يومين 3 وأكثر يبقى مقرمش. شوفوا الألوان، شوفوا من الداخل عبالك قزاز، واسمعوا الطقة. ويبقى السؤال مهم، طبعا الراش احنا عرفنا يخلوه حتى يكسر الحلا شوية، ليش يشربون وياه لبن؟ أحد يعرف هذا السبب؟ يكتب لنا.